عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم مزيانه؟ اليوم جيتكم بفيديو جديد مع موديل جديد كيف ما كتشوفوا، double manche بالفريفرات، متوفر حاليا في المحل، وعندي لكم فيه جوج توابات. الثوب الاول اللي كريب روزا هو اللي لابساه انايا معكم، والثوب الثاني انا غنوريه لكم ان شاء الله. بالنسبة لهذا ثوب كريب روزا، كيف ما كتشوفوا كيجي simple في اللبسه. هانتوما فيه كليه وحده باش كتخلي الكلوش ديالو واسع. وبالنسبة للثوب ريحانة هو هذا اللي غتشوفوه مع الاخت فاطمة الزهراء، الثوب ديالو حتى هو كيجي نازل ما شاء الله، حتى هو double manche، نفس الفصاله، نفس كل شيء. الفرق الوحيد هو عنده هاد الباندا هذه جاية نازله من الفوق حتى لتحت، على عكس اللي لابساه انا simple. بالنسبة للالوان فديال الثوب ريحانة متوفر تقريبا شي 20 لون. كاينين شي الوان اللي ما بقاوش ليا، وكاينين شي الوان غنصورهم معكم دابا حاليا تشوفوهم. هاد ال bleu marine، كاين هاد الترابي، كاين هاد الموف، كاين هاد الباج، كاين هاد الترابي مفتوح، كاين هاد الباج مفتوح، كاين هاد الترابي قهوة اللي عجبها شي لون الثاني، كاين هاد الترابي المغلوق، كاين هاد الكناري مفتوح، وكاين هاد الكناري مغلوق، وكاين هاد ال rose indien هذا، وكاين هاد الموف مفتوح، كاين هذا gris مغلوق شويه، كاين هاد بترولي، وكاين هاد ال grenat. اخر فيديو ضروري ما غنحط لكم ان شاء الله التلوينه كاملة مستفه باش تكون واضحة بالنسبة لكم. بالنسبة لهاد الكناري اللي مفتوح بزاف، راه اللون ديالو قريب للرمادي، حتى هو متوفر. هاد اللون اللي الصراحة ترابي حتى هو من تدرجات البني. كاين الاخضر الملكي، وكاين هاد ال pistache المغلوق حتى هو، وكاين الاسود ملك الالوان حتى هو متوفر حاليا. بالنسبة لهاد الالوان كاينين حاليا كاملين، تقدروا في اي وقيته جيتوا ان شاء الله تلقاوهم. بالنسبة للتوصيل راه كنديروا التوصيل لجميع المدن، حنا في مدينة سلا. بالنسبة لهاد اللي لابسه انايا كريب روزا اللي كتشوفوه دابا حاليا، هذا حتى هو عندي فيه الالوان ديالو، وتا هو الالوان ديالو الصراحة ما شاء الله زوينة. ان شاء الله حتى نحاول نصورها لكم. المهم اللبسه راه ما شاء الله كيجيو كلوش، واللي بغات شي حاجة مرحبا تصيفط لنا عبر الرقم ديال الواتساب ديالنا 06 63 13 35 59، ومرحبا بالجميع.